السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه زوينة بزاف، وصفه طبيعية للتخلص من السعال او الكحبه. الناس اللي عندهم الصدر ديالهم عامر، الناس اللي كذلك اللي كتخرج لهم هذيك الكحبه اللي كتكون محبوسة في الصدر ديالهم. هاد الوصفة البنات وصفه طبيعية مجربه 100%. هاد الوصفة البنات هي باش يعني كنا كنتعالجوا حنا من الكحبه، كذلك كنعطيوها لوليداتنا. هاد الوصفة زوينة بزاف، كتنقي الصدر كيف ما قلت لكم، كتزول داك الكحبه اللي كتكون ناشفة، كذلك كتنقي الصدر. الوصفة زوينة البنات الا تبعتوها من الاول حتى الاخر، يعني بنفس الطريقة راه كتعطيكم واحد النتيجة اللي زوينة. ويعني والوصفه راه تعملوها حتى للوليدات الصغار، هي ما تكثروش لهم الوصفة، ما تكثروش لهم هاد يعني الكمية. بقاو معايا البنات حتى لتتمه الفيديو باش تعرفوا على المكونات اللي كما قلت لكم طبيعية ومتواجده عندنا في المطبخ ديالنا. اول حاجة البنات كنحتاجوا في هاد الوصفة هذه هي الثومه. من الاحسن البنات تكون الثومه الحمراء كما شفتوا. الثومه الحمراء راه كتباع يعني في، كنمسحوا الثومه من الغبرة، يعني كناخذوا الثومه وكنمسحوها من اي غبرة كانت لاصقه عليها. يعني كناخذوا هاد الوصفة البنات كنصاوبوا غير واحد الكمية اللي قليله، من الاحسن نصاوبوا الكمية اللي بغينا عليه، يعني تقريبا اسبوع، الكمية اللي تكفينا مده اسبوع حتى ل5 ايام، يعني ما نفوتوش هاد المدة هادي. كنحتاجوا تقريبا 4 الفصوص ديال الثوم حتى ل5 الفصوص اللي كناخذوهم وكنوضعوهم في واحد الكاسرون، واحد الكاسرونه او واحد الاناء باش نوضعوه فوق النار. من بعد ما غلات ليا يعني ديك الثومه طابت تسلقات. كيف ما يمكن لكم البنات تاخذوا الثومه وتفوروها، يعني تفوروها في الكسكاس كيف ما تنفوروا الكسكسو، يعني في اي برمه او في كاسرونه كنوضعوا واحد الكسكاس وكنفوروا فيه الثومه باش تبقى محافظة على جميع المكونات اللي فيها. كما شفتوا البنات من بعد ما تسلقات الثومه كناخذوا واحد ال fourchette او واحد المعلقة وكنمعكوها، هي كتكون طرية يعني كتكون déjà راه طايبه، يعني دغيا كتهرس لينا، يمكن لينا نعملوا fourchette راه دغيا كتمعك بها. وكان كنأكد البنات انكم عملوا غير يعني مقدار ديال 5 ايام حتى الاسبوع، يعني ديروا واحد الكمية اللي غير قليله تستافدوا منها واحد الاسبوع. من بعد عاوتاني خذوا يعني 4 الفصوص الثوم حتى ل5 الفصوص، وعاودوا تاني فوروهم، وعاودوا تاني الطريقة كما غنوريكم دابا. من بعد ما تسمعكوا لينا مزيان يعني كنحصلوا على شكل pommade. الثومه الا فورناها البنات راه دغيا كتولي بحال الزبدة، يعني كتولي طايبه مزيان. كما قلت لكم الا ما بغيتوش ديك الريحة اللي كتكون مجهده يمكن لكم تسلقوها. الناس اللي ما بغاوش ريحه الثومه تكون مجهده بزاف، يعني اللي ما تيقدروش على الريحة ديالها يمكن لهم يسلقوها، كتحيد هذيك الريحة ما كتبقاش مجهده بزاف. كنعملوا واحد المعلقة كبيرة ديال زريعه الكتان. زريعه الكتان البنات هي هذه اللي كنغسلوها، يعني كنقيوها وغير كنمسحوها، عاد نطحنوها في الطحانه الكهربائية. حتى هذه البنات يعني هذه الوصفة هذه بما اننا كنوضعوا فيها زريعه الكتان، كيف ما عرفتوا زريعه الكتان دغيا تتاكسد البنات، يعني ما ديروش واحد الكمية كبيرة، حضروا كمية اللي تقدكم مده 5 ايام فقط او اسبوع، واستعملوا هاد الكمية هذه او هاد ال quantité هذه وتناولوها. عاد عملوا ثاني يعني واحد الكمية اخرى. ومع ان هاد الوصفة هذه البنات راه الا داومتوا عليها مده اسبوع، يعني كل نهار كتاخذوا تقريبا راس معلقه من هاد الوصفة هذه بالليل، تكون اخر حاجة كنتناولوها، راه كتزول لينا الكحبه، كتنقي لينا الصدر. كما شفتوا رجعوا دابا الوصفة. كناخذوا معلقه ديال العسل. العسل البنات يكون طبيعي، كنأكد ان العسل النحل يكون طبيعي 100% طبيعي، اما تاخذوه من تعاونيات او تعرفوا المصدر ديالو، يعني يكون طبيعي ماشي عسل السكر. كما قلت لكم البنات هاد الوصفة هذه يعني صاوبوا الكمية اللي تكفيكم مده اسبوع، راه تعملوها يعني مده اسبوع صافي الصدر تاعكم كيتنقى، ما كتبقاش عندكم ديك الكحبه الجافه. الناس اللي عندهم السعال الحاد وصفه غزاله بزاف البنات، غتجربوها وغادي تعجبكم بزاف. كنضيفوا لها يعني معلقه ديال زيت الزيتون. زيت الزيتون البنات الفوائد تاعو الغزالة بزاف، حتى هو كينقي لينا الصدر، يخلصنا من السعال اللي تيكون جاف. كنخلطوا المكونات، نخلطوهم مزيان باش يندمجوا مع بعضهم. كما قلت لكم البنات، هاد الوصفة هادي نعملوها حتى للدراري الصغار، يعني نعطيو للدراري الصغار حتى همايا فقط راس معلقه او اقل، يعني نعطوهم غير شوية فاش يجيو ينعسوا راه كافيهم، لان الثومه راه antibiotique لجسم الانسان. وصفه اللي غزاله بزاف كما شفتوا المكونات اللي فيها. مكون البنات كيكملوا المكونات اللي في هذه الوصفة هذه غزاله بزاف. يعني من بعد ما تجمعوا لي المكونات كاملهم، كناخذ واحد القرعة نتاع الزاج وكنوضع فيها هذا الخليط هذا، يعني كنحتفظ بهاد الوصفة هذه او هذا الخليط، نحتفظ به في الثلاجة في واحد القرعة نتاع الزاج اللي كتكون مغسوله ومنشفه، منشفة من الماء البنات، يعني كنكونوا غاسلينها مزيان ومنشفينها من الماء باش ما كتفزدش لينا الوصفة، باش ما كيخسروش لنا هاد المكونات. صافي البنات كما شفتوا هكا، وكنعاود نعمر عليها بواحد شوية الزيت، يعني مقدار ديال معلقه الزيت باش نحتفظ بها في الثلاجة. صافي البنات كنجمع الخلطة، وكنحتفظ بها في الثلاجة. بالنسبة لطريقه يعني التناول ديالها، كنتناولوا راس معلقه صغير، راس معلقه صغير قبل ما نجيو نعسو، وتكون اخر حاجة كنتناولوها، عاد كنتغطاو. وراه البنات الصباح ما كتحسوش بهذيك الكحبه اللي كتكون حاصله لكم في الصدر. كنتمنى البنات تكون عجباتكم الوصفة ديالي ديال اليوم، لانها وصفه طبيعية، وصفه ديال هذا الوقت هذا، وصفه رائعة جدا. وإلا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة ديالي وباقي ما اشتركتوش، كنتمنى تشتركوا عندي في القناة وفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بكل جديد. وبالنسبة لهاد الوصفة هذه راه هي يعني بديل ديال الادوية، وصفه اللي طبيعية البنات، استعملوها وما عندكم مناش تخافوا منها. المكونات كما شفتوا طبيعية 100%، وراها وصفه زوينة، راه كتنقي الصدر، كتليق حتى الناس الكبار والوليدات الصغار، يعني جميع الفئات العمرية، غير ما نكثروش ليهم. بالنسبة للوليدات الصغار ما تكثروش ليهم، وتكون اخر حاجة يعني فاش نجيو نتناولوها تكون اخر حاجة هي هاد المعلقة هذه اللي كناخذوها يعني قبل ما نعسو وكنتغطاو. وان شاء الله في الصباح كيجيكم هذاك السلوكه اللي كيكونوا في الصدر ديالكم، او هذوك النغانغ اللي تيكونوا في الصدر، يعني كتنقي لكم الصدر، كيخرج لكم هذاك الشيء هكذا كتشوفوه حتى كيخرج. يعني وصفه رائعة جدا البنات، الا داومتوا عليها راه في مده اسبوع او اقل كتعطيكم واحد النتيجة زوينة. كيف ما عرفتوا نتوما راها antibiotique. كيف ما يمكن لكم يعني تدوزوا هاد المعلقة هادي، تدوزوها بواحد كاس ديال الحليب اللي كيكون دافي، يعني كاس الحليب اللي كيكون دافي، تاخذوه بالليل قبل ما تجيو تنعسوا، تكون اخر حاجة كتناولوها. كنأكد عليها يعني الوليدات الصغار يعطيتهم هاد الوصفة هادي، يقدر يقول لكم بغينا نشربوا، ما تعطيوهمش يعني الماء من وراها. وكنتمنى يا ربي يشافي كل واحد كان مريض، وكنتمنى تكون عجباتكم الوصفة ديالي ديال اليوم، والى اللقاء.